كل الشباب الآن جاهزين، الكسوة وصلت، هنا التجهيز، فتح الكسوة الجديدة وربطها في الحبال. ما يقدر اريد اقول له نزلها شوي. الآن بدأت مراحل إنزال الكسوة القديمة واستبدالها بالكسوة الجديدة مثل ما تشوفون قدامكم. الكسوة القديمة الآن قاعد تنزل مثل ما تشوفون قدامكم. تشوفون قدامكم هذه الكسوة القديمة الآن جالسين يسحبونها من تحت الكسوة الجديدة. الله يبارك في مجهوداتهم. شوف هذه هي الكسوة الجديدة، الله يكتب أجرهم.